طب خدي من ايدي الفنجان، خدي من ايدي الفنجان، شايفتيني ملبك بالفنجان. طب يا حياتي ما انك عم تشرب بسحبه من ايدك يعني ما طب ما خدي، ما شفيت اول شفه، خدي ثاني شفه انت. طيب وحطيها هون. ليش صاير نرفوز هالقد؟ يا لطيف يا طيب لطيف. طيب بسيطة بسيطة. لا بالاخبار حاملينها، اولاد الدنيا حاملينها. طيب يا حبيبي ماشي الحال. صباح الخير جار. إيه ولا؟ الله لا يوفقك بجاه اللي خلقك. صباح الخير مدام. اهلا صباح النور. صباح كيف صباحو جار؟ اهلين صباحو جار. صباحو يا جار الرضا. شو حضرتك جديد ها؟ ايه انا ساكن، انا الي شهرين جاركم هون. والله هون بالبناية الثانية؟ ايه لا ايه؟ بالبناية الثانية هون قاعد؟ لا لا انا جار. انا وين هالخيمة؟ نعم؟ هاي الخيمة، الخيمة هون وراك. هاي البيضاء؟ نعم. ايه شفت البناية اللي بتطلع عليك هونيك؟ هذه المبينة المنظم من هونيك؟ ايه هاي انا هونيك ساكن بالاخر. بالاخر فوق؟ ايه. على الاوتوستراد تحت؟ ايه. انت بيتك هذا الازاز اللي فوق؟ لا انا بيتي لتاني ميل. عملت الاوتوستراد الثاني. ما بطل لهون. Okay. ايه. ايه الف مبروك، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيك. كيفكم؟ اهلين، ماشي الحال. بتحب تشرب قهوة؟ بتحب تشرب؟ ميرسي كلك ذوق والله، بس لانه جار شو هالقصة هيدي؟ شو هالقصة بهالحي؟ شو فيني اخدمك؟ ما عم نام. ما عم شو؟ ما عم ننام. اكيد قاعد على الاوتوستراد الثاني، وين وين السيارات رايحة جاية، وين وين. لا وزمامير وقصص. لا والله لا، حفريات وكمبرسرات بالارض. يا ريت يا محلى الحفريات والكمبرسرات بالارض. الله بعت لك شي جار ما بيخلي نوع موسيقى ما بيدوروا بالليل؟ لا هو الله بعت لي جار، بس انه مش قصة موسيقى. قصة شو لك؟ قصة جار ما شو بدي خبرك؟ ليه ما عم تنام؟ ليه ما عم تنام؟ جار شخيرك. نعم؟ شخيرك انت ونايم. شخيري انا؟ يا لطيف تلطف بعبيدك، يعني شو هيدا؟ موتور شغال وفي شايلينه l'échappement شو هيدا؟ ما عم ننام بالليل جار، خفف شخير، انا لا انا ولا مرتي ولا اولادي عم ننام. لك يبليك بقتلك انت، الله لا يوفقك بجاه اللي خلقك، شخيري من هون على الاوتوستراد. ولك مش لهون بس، لتاني ميل ما عم ننام. لك روح من هون، روح. رح تهدي البناية. روح تشخر عليك حي بسبع روس، روح. عمول عملية، عمول شيء قصة. روح عمول عملية، عملوا لك عملية ما تطلع منها. خلص يا حياتي شو بك؟ شخير العالم بدك. قال شخير قال. يا عيني شو بك؟ عم بقلبك و60 قلبك. طول بالك يا حياتي، جرسنا قدام العالم، معلش روق بالك. منك مش على الموضوع؟ لك طيب لك يا حياتي ما معه حق كمان، خفف شخير شوي، ما صرع لنا راسنا كل نهار. معه حق شو هو؟ روح اطبخي. شو؟ خفف لي نومات الظهر كمان. والله لا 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 لا.